किसी शख्स के ऊपर इंतहाई सख्त जादू किया गया है और उस जादू के मसले के अंदर मुब्तला है और ला इलाज है। इंशाअल्लाह ताला इस तिलावत को या इस रुक़िये को सुनने के बाद रब्बुल आलमीन बहुत जल्द उसको शिफ़ाए कामिला वाजिल अता फरमाएंगे। इस तिलावत को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि सबसे ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो, और इस्लाही के बोल को लाइक भी करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे तक इस मैसेज को लोगों तक पहुंचाएं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अऊज़ु बिल्लाहिश समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। वला तुसल्लि अला अहदिन मिनहुम मात अबदन वला तक़ुम अला क़ब्रिहि ولا تقم على قبره ولا تقم على قبره ولا تقم على قبره ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور وما أنت بمسمع من في القبور وما أنت بمسمع من في القبور. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور وإذا القبور وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور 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 وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم يا رب البرايا ويا عالم الخفايا ويا كاشف البلايا اكشف عنا كل بلاء اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبور المسلمين اللهم ابطل كل سحر في قبور المسلمين وفي قبور الكافرين اللهم ابطل كل سحر في جثث الموتى وضعوه اللهم ابطل كل سحر في فروج الموتى أدخلوه اللهم ابطل كل سحر في أفواه الموتى وضعوه اللهم ابطل كل سحر في أرجل وأيدي الموتى ربطوه اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور دفنوه اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور وضعوه وكل سحر بلباس المسحور وصوره وأثره في قبور أقاربه دفنوه اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور وضعوه وكل سحر بلباس وأثر وصور للمسحور دفنوه اللهم ابطل كل سحر في بطون أطفال موتى أدخلوه وأخفوه اللهم ابطل كل سحر في تابوت
في تابوت. اللهم ابطل واحرق ما في التوابيت وما في الترب. اللهم ابطل كل الأسحار التي تجدد في زيارتهم لقبور الأقارب. اللهم ابطل كل الأسحار التي تجدد في زيارتهم لقبور الأقارب. اللهم ابطل ما يرشوه وما يبخروه وما يدفنوه. اللهم ابطل كل الأسحار المدفونة والمخبأة في قبور العائلة والقبيلة. اللهم اهلك خدام سحرة المقابر من الجان والمردة والسحرة. اللهم اهلك خدام سحرة المقابر من الجان والمردة والسحرة. اللهم عليك بجن القبور. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بمن يتبع المسحورين منهم في يقظتهم ونومهم بالأحلام المفزعة والمميتة. اللهم حل كل مربوط بسحر القبور وكل مشلول وكل ممسوس بجن المقابر وكل معيون ومحسود أحاط به جن المقابر وتبع العيون جن من المقابر. اللهم ابطل كل سحر في قبر أمه أو أبيه أو أجداده أو زوجته وأبنائه وأقاربه. اللهم ابطل كل سحر من تراب قبر صنعوه. اللهم ابطل كل سحر في قبور قديمة مهجورة خبأوه. اللهم ابطل سحر الفراعنة ومن خلفوا وكل سحر وضع في قبورهم أو أراضيهم. اللهم احرق كل سحر محروس من جن المقابر. اللهم ابطل كل سحر في طلاسم وعقد ومعادن وحجارة وجلود وأجزاء حيوانات أوجية حيوانات دفنوها في قبر أو أجزاء حيوانات أوجي في حيوانات دفنوها في قبر. اللهم ابطل كل سحر كتبوه بآيات اللهم ابطل كل سحر كتبوه بآيات وطلاسم. اللهم ابطل كل سحر كتبوا فيه ثم أماته فأقبره. اللهم ابطل سحر تعطيل الرزق وسحر تعطيل الزواج. اللهم ابطل سحر تعطيل الرزق والزواج والخلفة والذرية والعافية والقوة والربط والمرض والقتل والجنون والحالات النفسية والحزن والاكتئاب والفرقة والتشتيت والاختلاف
اللهم هذا الدعاء، اللهم هذا الدعاء، ومنك الإجابة، ومنك الإجابة يا قريب يا مجيب. اللهم هذا الجهد وعليك التكلان يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين. أنزل الشفاء، أنزل الشفاء، وارفع كل الداء، وارفع كل الداء، واكبت الأعداء، واكبت الأعداء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، ولا تقم على قبره، ولا تقم على قبره، ولا تقم على قبره، ولا تقم على قبره. إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور، وأن الله يبعث من في القبور، وأن الله يبعث من في القبور. وما يستوي الأحياء ولا الأموات، إن الله يسمع من يشاء، وما أنت بمسمع من في القبور، وما أنت بمسمع من في القبور، وما أنت بمسمع من في القبور. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور، كما يئس الكفار من أصحاب القبور، من أصحاب القبور. ثم أماته فأقبره، ثم أماته فأقبره، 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 ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. وإذا القبور بعثرت، وإذا القبور بعثرت، وإذا القبور، وإذا القبور، وإذا القبور بعثرت، وإذا القبور بعثرت، وإذا القبور بعثرت، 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 وإذا القبور بعثرت، وإذا القبور بعثرت. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، بعثر ما في القبور، بعثر ما في القبور. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، ما في القبور، ما في القبور. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، حتى زرتم المقابر، حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون،
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم يا رب البرايا ويا عالم الخفايا ويا كاشف البلايا اكشف عنا كل بلاء اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبور المسلمين اللهم ابطل كل سحر في قبور المسلمين وفي قبور الكافرين اللهم ابطل كل سحر في جثث الموتى وضعوه اللهم ابطل كل سحر في فروج الموتى أدخلوه اللهم ابطل كل سحر في أفواه الموتى وضعوه اللهم ابطل كل سحر في أرجل وأيدي الموتى ربطوه اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور دفنوه اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور وضعوه وكل سحر بلباس المسحور وصوره وأثره في قبور أقاربه دفنوه اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور وضعوه وكل سحر بلباس وأثر وصور للمسحور دفنوه اللهم ابطل كل سحر في بطون أطفال موتى أدخلوه وأخفوه
اللهم ابطل كل سحر في تابوت في تابوت في تابوت في تابوت في تابوت. اللهم ابطل واحرق ما في التوابيت ما في التوابيت وما في الترب وما في الترب وما في الترب. اللهم ابطل كل الأسحار التي تجدد في زيارتهم لقبور الأقارب. اللهم ابطل كل الأسحار التي تجدد في زيارتهم لقبور الأقارب لقبور الأقارب. اللهم ابطل ما يرشوه اللهم ابطل ما يرشوه وما يبخروه وما يدفنوه وما يدفنوه. اللهم ابطل كل الأسحار المدفونة اللهم ابطل كل الأسحار المدفونة والمخبأة في قبور العائلة والقبيلة في قبور العائلة والقبيلة في قبور العائلة والقبيلة. اللهم اهلك خدام سحرة المقابر من الجان والمردة والسحرة. اللهم اهلك خدام سحرة المقابر من الجان والمردة والسحرة. اللهم عليك بجن القبور اللهم عليك بجن القبور. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بمن يتبع المسحورين منهم في يقظتهم ونومهم بالأحلام المفزعة والمميتة. اللهم حل كل مربوط بسحر القبور اللهم حل كل مربوط بسحر القبور وكل مشلول وكل ممسوس بجن المقابر وكل معيون ومحسود أحاط به جن المقابر وتبع العيون جن من المقابر. اللهم ابطل كل سحر في قبر أمه أو أبيه في قبر أمه أو أبيه أو أجداده أو زوجته وأبنائه وأقاربه. اللهم ابطل كل سحر من تراب قبر صنعوه. اللهم ابطل كل سحر في قبور قديمة مهجورة خبأوه. اللهم ابطل سحر الفراعنة ومن خلفوه وكل سحر وضع في قبورهم أو أراضيهم. اللهم احرق كل سحر محروس من جن المقابر اللهم ابطل كل سحر في طلاسم وعقد ومعادن وحجارة وجلود وأجزاء حيوانات أو جيف حيوانات دفنوها في قبر اللهم ابطل كل سحر كتبوه بآيات وطلاسم. اللهم ابطل كل سحر كتبوه فيه ثم أماته فأقبره. اللهم ابطل سحر تعطيل الرزق
وسحر تعطيل الزواج. اللهم ابطل سحر تعطيل الرزق والزواج والخلفة والذرية والعافية والقوة والربط والمرض والقتل والجنون والحالات النفسية والحزن والاكتئاب والفرقة والتشتيت والاختلاف. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة يا قريب يا مجيب. اللهم هذا الجهد وعليك التكلان يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين. أنزل الشفاء وارفع كل الداء واكبت الأعداء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره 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 إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور. وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور وما أنت بمسمع من في القبور وما أنت بمسمع من في القبور. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور من أصحاب القبور. ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور وإذا القبور وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر
بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا رب البرايا ويا عالم الخفايا ويا كاشف البلايا اكشف عنا كل بلاء اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبر مدفون اللهم ابطل كل سحر في قبور المسلمين اللهم ابطل كل سحر في قبور المسلمين وفي قبور الكافرين اللهم ابطل كل سحر في جثث الموتى وضعوه اللهم ابطل كل سحر في فروج الموتى أدخلوه اللهم ابطل كل سحر في أفواه الموتى وضعوه اللهم ابطل كل سحر في أرجل وأيدي الموتى ربطوه اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور دفنوه اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور وضعوه وكل سحر بلباس المسحور وصوره وأثره في قبور أقاربه دفنوه
في قبور أقاربه دفنوه في قبور أقاربه دفنوه. اللهم ابطل كل سحر بتماثيل في القبور وضعوه، وكل سحر بلباس وأثر وصور للمسحور دفنوه. اللهم ابطل كل سحر في بطون أطفال موتى في بطون أطفال موتى أدخلوه وأخفوه في بطون أطفال موتى أدخلوه وأخفوه. اللهم ابطل كل سحر في تابوت في تابوت في تابوت في تابوت في تابوت. اللهم ابطل واحرق ما في التوابيت ما في التوابيت وما في الترب وما في الترب وما في الترب. اللهم ابطل كل الأسحار التي تجدد في زيارتهم لقبور الأقارب. اللهم ابطل كل الأسحار التي تجدد في زيارتهم لقبور الأقارب لقبور الأقارب. اللهم ابطل ما يرشوه اللهم ابطل ما يرشوه وما يبخروه وما يدفنوه. اللهم ابطل كل الأسحار المدفونة اللهم ابطل كل الأسحار المدفونة والمخبأة في قبور العائلة والقبيلة في قبور العائلة والقبيلة في قبور العائلة والقبيلة. اللهم اهلك خدام سحرة المقابر من الجان والمردة والسحرة. اللهم اهلك خدام سحرة المقابر من الجان والمردة والسحرة. اللهم عليك بجن القبور اللهم عليك بجن القبور. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بمن يتبع المسحورين منهم في يقظتهم ونومهم بالأحلام المفزعة والمميتة. اللهم حل كل مربوط بسحر القبور اللهم حل كل مربوط بسحر القبور وكل مشلول وكل ممسوس بجن المقابر وكل معيون ومحسود أحاط به جن المقابر وتبع العيون جن من المقابر. اللهم ابطل كل سحر في قبر أمه أو أبيه في قبر أمه أو أبيه أو أجداده أو زوجته وأبنائه وأقاربه. اللهم ابطل كل سحر من تراب قبر صنعوه. اللهم ابطل كل سحر في قبور قديمة مهجورة خبأوه. اللهم ابطل سحر الفراعنة ومن خلفوه وكل سحر وضع في قبورهم أو أراضيهم. اللهم احرق كل سحر محروس من جن المقابر اللهم ابطل كل سحر في طلاسم وعقد ومعادن وحجارة وجلود وأجزاء حيوانات أو جيف حيوانات دفنوها في قبر.
أو أجزاء حيوانات أو جيف حيوانات دفنوها في قبر. اللهم ابطل كل سحر كتبوه بآيات، اللهم ابطل كل سحر كتبوه بآيات وطلاسم. اللهم ابطل كل سحر كتبوه فيه ثم أماته فأقبره، ثم أماته فأقبره. اللهم ابطل سحر تعطيل الرزق وسحر تعطيل الزواج. اللهم ابطل سحر تعطيل الرزق والزواج والخلفة والذرية، والخلفة والذرية والعافية والقوة والربط والمرض، والربط والمرض والقتل والجنون والحالات النفسية والحزن والاكتئاب والفرقة والتشتيت والاختلاف، والفرقة والتشتيت والاختلاف. اللهم هذا الدعاء، اللهم هذا الدعاء، ومنك الإجابة، ومنك الإجابة يا قريب يا مجيب. اللهم هذا الجهد وعليك التكلان يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين. أنزل الشفاء، أنزل الشفاء، وارفع كل الداء، وارفع كل الداء، واكبت الأعداء، واكبت الأعداء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى